كيفاش تحكم rendez-vous تاع فيزا ترك بطريقة سهلة وحدك من الدار. الحاجة الاولى، دخلوا ل site موزايك فيزا، دخلوا للجزائر بلي نتوما حنا من الجزائر. تجيكم الواجهة هكا، منا les documents، منا ال rendez-vous. اذا كانت وهران، Alger ولا قسنطينه، حنا نخيرو Alger، واللي يحبوا يديروا Alger VIP يديروا Alger VIP. هنا تشوفوا la disponibilité تاع les rendez-vous، عندكم هنايا الايامات ومليها شحال كاين من rendez-vous في هذاك اليوم. تخيروا اليوم، تجيكم الواجهة هادية، تعمروا فيها شحال من بنادم، إذا كنتو زوج ولا واحد ولا ثلاثة ولا عائلة مكونة من أربع أفراد فما فوق. تخيروا وش يكون لكم هذاك الفرد، إذا كانت مرتك ولا وليدك ولا أخوك ولا بابك ما يهمش. تعمر l'email، numéro téléphone، يوصلك SMS في numéro téléphone. موراها يدخلوك الواجهة ال deuxième اللي هي هذه هي، تعمر فيها المعلومات الشخصية: الاسم، اللقب، ال passeport تاعك، وقتاش يموت لك ال passeport، اسم الاب، اسم الام، الوجهه، شحال من دخله، est-ce que multi ولا single، est-ce que visa touristique ولا visa d'affaires ولا visa étudiant. مورا ما تكملوا كاع يعطوكم ال rendez-vous. localisation هاي ليك، résidence الجنان جاية في بالخادم، وتحتها كاين ال rendez-vous تاعكم. هاد الورقة تمبريميوها وتدوها نهار الموعد تاعكم. هذه هي la vidéo، كان معكم صبر HM. تنساوش دعمونا ب like، share، subscribe. السلام.